ايه رايكم لو اقول لكم ان الجمال ده كله عملناه باقل التكاليف وباقل طريقه وباشيك طريقه وباشيك تقديم؟ تعالى اقول لكم يلا عملناه ازاي ويلا بينا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا انا في اخر فيديو قلت لكم ان انا هعمل لكم مفاجآت. هعمل لكم النهارده يا جماعه شيش السمك الفيليه، شيش طاووق اللي هو سمك فيليه محشي جمبري. الجمبري طبعا اهو انا قشرته، الجمبري الصغير اللي كنت جايباه انا قشرته واخدت منه، وهعمل لكم جنبه رز بالجمبري وبالكركم، وهعمل لكم جنبه بتنجان. هنيجي نقول المقادير مع بعض واحده واحده. اولا هنبدا، هنجيب ربع كيلو سمك فيليه قشر بياض، هنجيب حوالي ربع كيلو جمبري مقشر صغير، هنجيب حوالي حبتين فلفل الوان اصفر واثنين احمر واثنين اخضر، ومعانا هنا نص كيلو رز، ومعانا هنا بصلتين، ومعانا هنا بتنجانه، ومعانا الزيت، ومعانا ملح. التوابل بتاعتنا عباره عن توم باودر، معلقه توم باودر، معلقه بصل باودر، معلقه بابريكا، معلقه كركم، معلقه كمون، معلقه فلفل اسود ناعم، معلقه كزبره، ومعلقه ملح. كلها على جنب. ناخد السكينه بالطريقه دي، هناخد الفلفل الالوان هنبدا نقطعه مكعبات كبيره علشان خاطر ان احنا هنعمله في الاسياخ الطاووق. معانا اسياخ طاووق اللي هي زي دي اللي هي الخشب اهي بالشكل ده. بنقطع الفلفل، هنقطع بالحجم الكبير ده لازم يا جماعه علشان نعرف نعمله في الاسياخ. نقطعه بالشكل الكبير ده كده. نقطعه بالطريقه دي زي ما حضراتكم شايفين كده. هنقطع كل الكميه اللي معانا. قطعنا الفلفل بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده مكعبات كبيره. هنقطع البصل بنفس الطريقه، بالطريقه دي، عشان زي ما قلت لكم يا جماعه احنا هنعمله اسياخ شيش طاووق بالطريقه دي كده. وهناخد البصل يا جماعه هنفتحه من بعضه، هنحوله لشرايح زي ما هنشوف كده بالطريقه دي. هنفتحه من بعضه كل واحده لوحدها كده. الطريقه دي بعد ما عملنا البصل بالطريقه دي فتحناه من بعضه زي ما حضراتكم شايفين وقطعنا الفلفل. هناخد هنا السمك الفيليه. طبعا يا جماعه انا مقطعاه ودقيته زي ما حضراتكم شايفين كده علشان وقت الفيديو بس. هناخد واحده الجمبري بالطريقه دي وهنلفها بالشكل ده كده، وهناخد تاني الطريقه دي هناخدها بالمنظر ده كده يا جماعه، نلفها زي ما هيكون هنلف المحشي زي الصباع كده بالطريقه دي. جربوا الطريقه دي هتعجبكم، تغيير عن السمك الفيليه اللي احنا متعودين عليه وحاجه جديده. او المنظر ده زي ما حضراتكم شايفين. هناخد هنا العصايه بتاع الشيش زي ما حضراتكم شايفين. هننزل اول حاجه بالبصل بالطريقه دي، وبعد كده فلفل احمر، فلفل اخضر، فلفل اصفر. ما بنحطش للسمك طماطم يا جماعه علشان ما يزفرش، زي ما حضراتكم شايفين كده بالطريقه دي اهو. وبعد كده هننزل بالسمك اهو بكل بساطه زي ما حضراتكم شايفين كده، ونرجع نعمل نفس الطريقه تاني. بصل، وبعد كده فلفل احمر، فلفل اخضر، فلفل اصفر بالطريقه دي،
بعد كده هناخد السمك اهو اللي احنا لفيناه بالطريقه دي جواه الجمبري، وهنفرزها برده كده اهو وبعد بالطريقه دي. هكمل الكميه وهرجع اوريكم الشكل النهائي ليها. هو بالمنظر ده زي ما حضراتكم شايفين، بشيل بالتدريج. هنجيب مقص علشان انا عندي، لو انتوا عندكم طاسه طويله تمام، اما احنا هنديله صدمه، فهجيب مقص واقص الشيش بالمنظر ده عشان اقدر ان انا اكمل فيه تاني. بالطريقه دي اهي. ونحط هنا في الطبق عندنا. انا يا جماعه ما حطيتش اي توابل ولا اي حاجه، انا كل اللي عملته خدت من الجمبري جوه السمك ولفيته واحده واحده. واهو بنعمل واحده تاني اهو. حطينا بصل وفلفل الوان اصفر واخضر واحمر، وبننزل بالطريقه دي يا جماعه اهو لحد لما نخلص كل الكميه. طبعا انا الفيليه ده فيليه قشر بياض، فيليه ابيض مش فيليه احمر، فيليه قشر بياض يا جماعه. ده عباره عن ربع كيلو سمك فيليه قشر بياض، ربع كيلو سمك فيليه قشر بياض. هاخد باقي الجمبري ده هنعمل بيه الرز. وجينا هنا يا جماعه قطعنا بصله معانا مكعبات صغيره وحطينا حوالي 3 معالق زيت علشان نعمل الرز. وهنا معانا التوابل بتاع الرز عباره عن معلقه كركم كبيره، معلقه توم بودر صغيره، معلقه بصل بودر، ومعانا باقي الربع كيلو جمبري، ومعانا كوبايتين رز او نص كيلو رز. هنشوح البصله يا جماعه لحد لما تدبل، مش هنديها اللون اللي هو الذهبي، مش هنحمرها زي الرز اللي هو الاحمر اللي هو بيبقى بني ده، لا احنا هنعمله رز اصفر. بالطريقه دي نشوح ونقلب كده في البصله. احنا مش عايزينها يا جماعه تحمر، احنا عايزينها مجرد ان هي ايه تدبل يعني سنه صغيره. وهناخد معانا مكعب مرق بالطريقه دي، اي نوع مكعب مرق يا جماعه، اي نوع عندنا متوفر نحطه، مفيش اي مشكله. هنحطه على التوابل بتاعتنا بالمنظر ده. زي ما حضراتكم شايفين كده وصل معانا اهو بدأ يدبل. وعلشان يا جماعه التوابل بتاعتنا تنشط او تحمص هننزل بيها على البصل، مش هننزل بيها بعد الرز، هننزل بيها على البصله نفسها بحيث تاخد التحميصه. زي ما حضراتكم شايفين كده بالطريقه دي. هنسيب البصله كده تاخد لون فاتح قوي، مش هتدبل، تاخد لون بس كده مجرد لون. زي ما حضراتكم شايفين كده بدأت البصله تدبل. هننزل بمعلقه كبيره كركم، معلقه صغيره توم بودر، معلقه صغيره بصل بودر، مكعب مرق. هننزل بيها كده كلها زي ما حضراتكم شايفين كده بالطريقه دي على البصل كده، واحنا بنشوحه بالطريقه دي. بصوا يا جماعه ريحه التوابل تحفه، ما اقولكوش ريحه خرافه. وهننزل هنا بباقي كميه الجمبري الصغير اللي انا كنت مقشراه وحشيت منه الفيليه. نقلب يا جماعه، مش هنقلب كتير. زي ما حضراتكم شايفين كده يدوب كله كده ياخد مع بعضه الطعم والريحه، ما اقولكوش الريحه تحفه تحفه تحفه. ده يا جماعه الطريقه الصحيحه بتاع المطاعم للرز بالجمبري. ونطولش عشان الجمبري ما ينشفش معانا. هننزل بالرز كوبايتين رز نكون غاسلينهم حلو قوي وصافيينهم، رز بلدي بتاعنا العادي. اما لو حد عايز يعمل بالرز البسمتي تمام مفيش اي مشكله، اما انا بحب اعمله بالرز البلدي بتاعنا عادي خالص. نزلت كوبايتين رز زي كده وهبدا اشوح الرز مع الجمبري. انا بالنسبه لي كده يا جماعه لونه تمام، اللي عايز يغمق يزود كركم. طيب في ناس هتقول لي يا منى احنا بنحط كان
لا يا جماعه انا ما بحبش احط كاري، لان الكاري بيدي مزازه ومراره شويه للاكل، فانا بحب استخدم الكركم كلون فقط لا غير، مش اكتر. بحب استخدم الكركم كلون، هو الصراحه بيدي طعم بس انا بحبه كلون برضه، يعني مش بحب استخدم الكاري. اقلب ونشوح بالطريقه دي. هننزل بمعلقه صغيره خالص ملح، مش هنكتر ملح يا جماعه، ونبدا برضو ان احنا نشوح. الكلام ده كله يا جماعه هنحط له كوبايتين ميه، وهنشوف هيحتاج تاني ولا ايه، لان احنا طبعا ده رز بلدي ما بياخدش كتير معاه. ننزل يا جماعه ادي مج ميه بالطريقه دي، هناخد مج تاني هنشوف هو هياخد كام مج، لان هو داخله جمبري. وادي مج ميه تاني، انا بالنسبه لي هياخد حوالي مجين ونص ميه، مش هياخد اكتر من كده ولا اقل من كده. اهو يا جماعه ادي اخد معايا مجين ونص ميه، يبقى كوبايتين الرز اخدوا معايا مجين ونص ميه بالطريقه دي زي ما حضراتكم شايفين. هنجيب عندنا بقى يا جماعه قالب او صينيه هنفضي فيها الرز ده، وهنولع الفرن يسخن، وهنرص الشيش اهو زي ما هوريكم دلوقتي. هناخد الرز يا جماعه بعد بصوا ما اخد يعني فوره بسيطه كده، هننزل في القالب ده بالطريقه دي. احنا مولعين الفرن سخن جدا، هننزل في القالب بالشكل ده زي ما حضراتكم شايفين. وهنجيب الورق الفويل زي ما حضراتكم شايفين كده، هنجيب الورق الفويل وهنغطي هنا الرز بتاعنا بورق فويل، وبعد كده هنرص عليه شيش طاووق بعد ما ياخد الصدمه. جبنا الورق الفويل اهو، ورق الالومنيوم اهو. صدقوني يا جماعه الاكله دي خفيفه جميله وهتعجبكم جدا. هنقفله بالطريقه دي على الرز، وهنجيب عصايه الشيش وهنبدا نخرج الرز، بس بعد ما ندي تشويحه خفيفه للشيش، يعني بعد ما احنا نركنه كده عشان ما يفقدش الحراره بتاعته، بعد ما ندي تشويحه خفيفه للشيش هنولع البوتاجاز. نجيب الطاسه بالشكل ده وهنولع البوتاجاز بالشكل ده، وهنحط سنه زيت صغيره، هنحط سنه زيت صغيره بالمنظر ده يا جماعه، سنه زيت صغيره اهي. وهنجيب الشيش. طبعا انت هتقولي يا منى مين بيساعدك؟ هقول لكم ريم وكريم هما اللي بيساعدوني وبينوروني الحاجه. جبنا الكميه اهي كلها يا جماعه، ده من ربع كيلو فيليه. حشيتيه ايه يا منى؟ هقول لكم. جبت الفيليه اهو، ادي الزيت سخن معانا، ما اقولكوش يا جماعه الريحه تحفه تحفه تحفه، ويعني فوق الخيال. هتقولوا عملتي ايه يا منى؟ هقول لكم تاني. جبت فلفل الوان وجبت بصل، وقصيت البصل من بعضه وقطعته، وبعد كده نزلت عليه بعد ما قطعت البصل وقطعت الفلفل، قمت جايبه الاسياخ بتاع الشيش طاووق اللي هي العيدان، وبعد كده مسكت سيخته زي ما حضراتكم هتشوفوا كده. انا بعمل ايه؟ انا مش بسويه، انا بديله بس صدمه على البوتاجاز، مجرد صدمه صغيره اهو زي ما حضراتكم شايفين كده. انا والله يا جماعه عندي الجريل، بس الجريل صغير، يعني الجريل اللي عندي صغير ما بيشيلش الاسياخ الكبيره. الطريقه زي ما حضراتكم شايفين كده، هنديله بس صدمه بسيطه خالص، وهيكمل تسويته هنا زي ما هتشوفوا دلوقتي. والفرن نكون مولعينه على نار متوسطه علشان الرز كده. وبندي صدمه يا جماعه بالطريقه اللي حضراتكم شايفين، ما نعليش النار، اهم حاجه ما نعليش النار علشان ما يتلسعش مننا.
نقلب بكل سهولة زي ما انتم شايفين كده، نقلب باستمرار عشان ما يتلسعش. مقولكوش يا جماعة ريحة تحفة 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 في منتهى الجمال، جربوها وهتعجبكم. بعد ما اخدنا اول دور كده، اخدنا اول تشويحة هنطلعه هنا. بس هنجيب عصاية الشيش، نجيب عصاية الشيش نخرم بيها هنا. ده هنخرم الورق الفويل اللي من تحت اهو بالطريقة دي كده. هتقولي يا منى هتخرميها ايه؟ هقول لكم علشان بخار الرز يطلع وياخد من النكهة بتاع الشيش اهو. هنخرج الشيش بعد ما ادينا له تشويح بالمنظر ده. هوريكم هنعمل ايه تاني، وهنكمل زي ما حضراتكم شايفين كده اهو. نزلنا بباقي الشيش زي ما حضراتكم شايفين كده اهو. نديله برضه تشويحه. طب حد هيقول لي يا منى انت ليه بتديله صدمه او بتديله تشويحه على البوتاجاز؟ اقول لكم بديله صدمه او تشويحه عشان ياخد اللون ده كده، وعلشان الخضار معانا يفضل ونحس بريحه التوابل وبالنكهه الحلوه قوي اللي حضراتكم هتستمتعوا بيها. زي ما انتم شايفين كده هنرص باقي اللي هيطلع باقي الكميه هنا جنب على الرز بعد ما خرمنا ورقه السلفر، وهوريكم ان احنا هنعمل ايه كده. خلصنا الكميه بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده كده. انا مش عارفه انتوا شايفينه ولا ايه. حطينا الكميه كلها بالطريقه دي. هنجيب ورقه فويل بالشكل ده وهنقفل عليها وهندخلها الفرن على درجه حراره متوسطه يا جماعه مش عاليه. بالطريقه دي كده ونغلفها ونقفل عليها حلو قوي بالفويل كده زي ما حضراتكم شايفين. وناخدها ونحطها في الفرن ونحطها على الرف، على الشبكه بتاعه الرف بتاعه الفرن البوتاجاز. هحطها على شبكه الرف ولما تستوي هطلعها اوريها لكم. وهنيجي هنا على البتنجان يا جماعه. انا غسلاها كويس قوي اهو وشلت القمع بتاعها. هروح قاطعين البتنجانه 2 بالطريقه دي، وهقطعها بالطريقه دي طرنشات تكون متوسطه ولا تخينه ولا رفيعه. وهنقليه يا جماعه، هنديله اللون الذهبي وهننزل عليه بطشه توم وخل وبقدونس. وهوريكم احنا هنعمل ايه واحنا شغالين بالمقادير وبالشكل. هوريكم كل حاجه. هقطعته بالمنظر ده كده شرايح الشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. بالطريقه دي اهو يا جماعه. يكون سمك البتنجانه بالشكل ده زي ما حضراتكم شايفين. ده السمك اللي انا محتاجاه اقفل البتنجان بالمنظر ده. طبعا البتنجان غسلاه كويس قوي. وهنعمل جنبه سلطه طحينه زي ما حضراتكم شايفين بالشكل ده اهو. قطعنا البتنجان. معانا هنا نص واحده فلفل اصفر هنقطعها برده طرنشات، برده هنزين بيها مع البتنجان بالمنظر اللي حضراتكم هتشوفوه ده دلوقتي. بالطريقه دي قطعنا هنروح بيها على البوتاجاز ونرجع نقول عملنا ايه. وعلى نار عاليه وننزل بالزيت يسخن بالطريقه دي. ننزل بالبتنجان بصوا يا جماعه. هنطلعها بالشكل ده كده وهنحاول ان احنا نشيل السيلفر بالطريقه دي كده زي ما حضراتكم شايفين اللي فوق، وهنسيبها وهنولع لها الشوايه. هياخد معانا اللون الذهبي بالطريقه دي وهنبدا نقلبه على الناحيه الثانيه لحد برضه ما ياخد اللون الذهبي بالطريقه الناحيه الثانيه لسه، لحد لما نجهز الخلطه بتاع حضراتكم شايفين. هنخرجه بالطريقه دي في طبق كده. ونبدا يا جماعه احنا هنا مجهزين الخلطه بتاعته عباره عن
معلقه كبيره ثوم مفروم، مفروم عودين بقدونس، عليها نص ليمونه، قرن فلفل، عليها كمون، فلفل اسود وكزبره وملح. بالطريقه دي نكمل باقي الكميه، وبعد كده ننزل بالخلطه. نكمل باقي الكميه يا جماعه بنفس الطريقه، نرصها في الزيت لحد لما الشيش ياخد لون من الشوايه. ما نطولش يا جماعه علشان ما يتحرقش مننا. نجيب معلقه يا جماعه معانا، معلقه بالشكل ده، نقلب كده، نقلب الخلطه بتاعتنا وناخد منها بالطريقه دي، وننزل على البتنجان بتاعنا بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده كده، علشان نديله كله النكهه بتاعت الثوم والليمون والخل والفلفل وكل الحاجات اللي احنا حطيناها بالشكل ده يا جماعه. نقلب على الناحيه الثانيه. اهم حاجه يا جماعه ناخد بالنا علشان الزيت بيبقى سخن والبتنجان ما يتحرقش مننا. نطلع يا جماعه الكميه بالشكل ده. حابين بقى جنبه سلطه خضراء كمان، حابين جنبه سلطه طحينه. انا عامله بالنسبه لي انا بحب البتنجان ده وبحب سلطه الطحينه، ما بحبش جنبه سلطه خضراء. انا بحب الطريقه دي قوي، بتبقى خفيفه لان هو طبيعي ان هو داخله كل المكونات، داخله فلفل الوان، داخله بصل، هنجرنش ببقدونس، هنجرنش بطماطم، يعني وداخله فلفل. فبالنسبه لي انا الطريقه دي كده تمام عشان يبقى خفيف على المعده، وفي نفس الوقت يا جماعه يعني ما يبقاش تقيل في اكله وما يتعبناش. ننزل برضو بشويه خلطه كده عليها نفس الطريقه. طبعا قلنا الخلطه دي عباره عن ثوم، بقدونس، فلفل، كمون، كزبره، ملح، فلفل اسود، نص ليمونه. بنقلب كله على بعضه مع معلقه خل وبتطلع بالشكل اللي حضراتكم شايفينه كده. ولسه يا جماعه هنتبل برضو الفلفل الالوان. كده يا جماعه الشيش كمان نقفل عليه. كده يا جماعه الشيش خرج اهو زي ما حضراتكم شايفين بالمنظر ده. هنحطه علينا لحد لما نخلص باقي كمية الفلفل كده بالطريقة دي. ننزل هنا يا جماعة بكمية الفلفل الألوان، نص فلفلاية اللي كان معانا، نديله بس تشويحة بسيطة عشان نجرن فيه. بتاعتنا ننزل هنا والبتنجان سخن، ننزل عليه برضه التتبيلة بالشكل ده. ننزل عليه التتبيلة كلها يا جماعة بالنسبة اللي حضراتكم شايفينه كده. في نفس الوقت الفلفل هنديله تشويحة خفيفة لون بس كده، بس كده الفلفل كمان جاهز معانا بالشكل ده. هنقفل النار بقى كده خلاص، ونبدأ ان احنا نقدم المكونات اللي معانا. نجزع الاطباق بتاعتنا. بعد ما خرج معانا يا جماعه الشيش طاووق بالشكل الجمالي ده، هنشيله ونرفعه في طبق لحد لما نجهز الاطباق
زي ما حضراتكم شايفين بالمنظر ده، اخد اللون الذهبي بالشكل ده، بالطريقه الحلوه اللي حضراتكم شايفينها دي. نشيله كده ونرفع السيلفر من على الرز. ده يا جماعه اهو، ده شكل الرز اهو لما استوى. هنغرف بقى الرز في اطباق وارجع اكمله. ويا رب يكون وجبه النهارده عجبتكم وتكون موفره بالنسبه لكم. عملنا النهارده رز بجمبري مع سمك فيليه، عملناه شيش طاووق مع بتنجان بالدقه مع سلطه الطحينه. ويا رب تكون وصفه النهارده عجبتكم. من مطبخ حلو حادق سخن وبارد مع منى حسين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.